اليوم ببرنامجنا نبض في موضوع جديد وحلو وبيهمنا كلنا. الموضوع هو الشخير. أسباب الشخير عادة تبدأ من منطقة الأنف إلى ما تحت قاع اللسان. كيف تتعالج؟ إنه لازم تنعملها عملية يعني لحمية. وقد ما مهم نعرف إيش الغذاء الصحي لحالة الشخير. توم البصل برضه بتخفف من سماكة المخاط الموجود اللي بخفف أعراض الجيوب الأنفية. لما نتمرن احنا التمرين ادق من انه بس انا بدي ادز او بدي اسحب. شوي انت مستعجل؟ هلا هو انا بالشخير يعني مبدع، يعني انا بيتهوفن.